يلا يلا. Ama şimdi geçince böyle yerden alsan bir şey. لا يا عمي لا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت ليلة الجمعة مباركة إن شاء الله إن شاء الله يا رب يصليوها. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الله أكبر. Ahmet Bedel kapı görün. الله Saate göre aynen. بسم الله الله